ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى نعمل حاجه حلوه النهارده كده. عندي لفه ولاش مطلعاها من الكيس. عمل بس الاول المهلبيه بتاعتها، وعندي نص كيلو لبن، وعندي 3 معالق نشا، اخر نشا عندي، وعندي اللهم صل على النبي نص معلقه بيكنج باودر، والشربات عاملاها على النار اهو عشان ايه؟ اسيبه يبرد كده. كوبايتين 2 سكر وكوبايه ونص ميه. تعالوا بقى شوفوا نعمل لفه الجلاش النهارده بطريقه جديده وحلوه قوي كده. هجيب اللهم صل على النبي نص كيلو لبن افضيه في الجزرونه، ودول حوالي 3 معالق نشا اهما، معلقه 2 اهو، 3 معالق بالظبط كده. هحطهم على اللبن وهحط اللهم صل على النبي حوالي معلقتين 2 كده سكر بس. ومش هحط فانيليا بقى علشان انا حاطه فانيليا في الشربات، مش هحط هنا وهنا. هدوقهم حلو كده، واروح بقى ايه؟ احطهم على النار كده. الكريمه على او القشطه على النار، واجيب كده لفه الجلاش افردها كده وافتحها كده بالطول، اقطعها على 3 كده 3 زي بعض كده. وهجيب دي كده اتنيها كده عشان تبقى كلها بقى ايه؟ سوا بعضها. اقطعها كده على ما ايه؟ المهلبيه تتعمل. اقطعها كده اهي زي ما انتم شايفين كده، عشان ايه؟ تبقى سوا واحد وقد بعضها، مفيش حاجه كبيره عن حاجه. كده اروح بقى ايه؟ الف الكريمه المهلبيه اهي بس كده بلبن بس ونشا ومعلقتين سكر، مفيش اكتر من كده. هلفهم بقى عشان يبردوا شويه كده عشان هم سخنين. اللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك. كومنت حلو كده، ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، داخل مصر وخارج مصر والامه العربيه كلها. اهو بصوا بقى، هجيب بقى الصاج بتاع الفرن كده اهو، وهفتح بقى اخد ايه؟ اعمل اللفه دي كده، مش هخليها تقيله قوي علشان ايه؟ تبقى ايه؟ ناشفه كده وحلوه. اخد المعلقه الكريمه اللي انا عاملاها دي كده، بحطها كده اهي. عايزه بقى تعمليها على 2 على 3 اللي يريحك، بس انا ايه؟ مش هتقلها قوي علشان تبقى ايه؟ ناشفه وحلوه كده اهي. وهي مقصوصه على القد يعني، بصي هتتنيها بس مش اكتر من كده. كل حته هتتعمل على 3 وحايد علشان ايه؟ يبقى قلبها كده هاشش وحلو اهي كده. وهتنيها بس كده، اعملها كلها بقى زي ما وريتها لكم كده. طريقه الولاش دي بتبقى حلوه، طعمها حلو قوي، حاجه بقى ايه؟ جديده كده وحلوه اهي. بس كده لفه الجلاش عملت السجده والصينيه ده، وخدت بالظبط نص كيلو لبن و3 معالق مش بالظبط اهو. اخد حبه سمنه كده بقى الصاج اللهم صل على النبي. الصاج كده هغرقه كده سمنه، عشان انتوا عارفين ان الجلاش السمنه هي اللي بتلمعه وتخليه حلو كده. كده غرقته اهو زي ما انتوا شايفينه كده. واجيب الصينيه بقى اخرى، احط الاثنين دول من لفه جلاش كده. غرقتهم سمنه كلهم كده
اهم بقى الفرن. خرجت ساجل الجلاش من الفرن، هتلاقيه بقى كده بالشربات. بس انا ما بنحبش الشربات بتاعه كتير عشان هو برده محشي بمهلبيه من القلب، ما يبقاش اللهم صل على النبي طري كده، طري قوي كده. احنا بنحبه ناشف، وفي كده حاجه بتهرش كده بناشفه كده اهو اهو كده. رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي. بصوا كده، بصوا المهلبيه طالعه منه عامله ازاي وبتكسر ازاي، ناشف حلو. وهو ده اللي كان الفيديو بتاعنا النهارده والتحليه بتاعتنا النهارده. واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلوه كده، وتفضلوا تحلوا معانا، واشوف وشكم على خير ومع السلامه.